المفاجاة راه باقيه. غادي يدوز واحد ال comédien، هو الفارس الاخر، ختمنا به لانه فارس. الا قلت لك ويلي يا اختي، كنا جالسين ما بينا، ما علينا يا ديال الشيء كيوقع. شوف شوف، عادي تقطع الضوء. كتشوفوني ياك؟ انا ما كنشوفكمش. كلشي شعل الضوء بحال هكا باش نتشاوفوا. كلشي هنا، حتى صحاب l'invitation نتوما غتشعلوا الضوء. يلا كلشي هنا هنا. ناري على منظر. شعل شعل شعل. هنا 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 هنا، ليه ليه ليه، هنا هنا، كلشي كلشي كلشي، ليه ليه، هنا. ناري على منظر كي داير. وقطعوا تا الماء وقطعوا الويفي. أوه! اوه يا سلام. Voilà donc، واخا تقطع الضوء ولكن vraiment festival ديال مراكش du rire تيبقى sécurisé. علاش؟ كل شيء كيتقلب في الدخله، الجمهور و les artistes. دخلونا من هذيك l'appareil اللي كدير تيتيت، وانا déjà عندي معاه histoire قديمه. اول مرة ندخل المطار، دافع ال chariot ديالي، داخل، دزت من هذيك l'appareil، دار تيتيت، قال لي حبس الصمته ديال الحديد. حيدت الصمته، دزت، تيتيت، حق المكانة ونضادر ديال الحديد. حيدت المكانه، حيدت النضادر، دزت، بحال كنتي معايا، تيتيت. قال لك حق الصدفة ديال الجين ديال الحديد، بحال قلتي دخل معايا للوسط. قال لك حق الشوميزه فيها السلسلة ديال الحديد. حيدت كل شيء الفوق، بقيت الشورط، دزت. رجعت اللور، بقيت كنشوف فيه وكيشوف فيه. قلت ليه شنو بان لك دابا؟ قال لي يلا صافي دوز. قلت ليه دير خدمتك. قدروا نمشيو حتى لفرنسا ولقاو المشكل ليه. صافي دز واحد الدريه، خليها دز. قلت لها ايوا يا تيتيت كاملين، يا تا واحد ما تيتيت. عرفتي، شفت واحد السيدة في المطار قاوريه تدوي مع ولدها، دار les bêtises. كيفاش الطريقة اللي كدوي معاه؟ بالحركات. Il faut bien écouter ce que je te dis et ne fais pas de bêtises, sois un enfant poli. 15 يوم دير répétition على قبل هاد الكلمه، على قبل كدوي معاه بالحركات. الدري تيدي درس في الحياه. حنا الوالدين عندنا ما كاين لا حركات لا والو، ما حتى تقول لك اش قلت لك، اش قلت لك، اش قلت لك. عرفتي ديك اش قلت لك غدا وكتكبر تتسمع الراق. التربية ما عندناش ثقافة نلعبوا مع الدراري الصغار. حنا دابا الا بغينا نلعبوا مع دري صغير اش كنديروا؟ اما تتهزو تتلوحوا الفوق وتشدو، في اي لحظة يقدر يضرب لك مع الارض، تقول لهم راه ماشي انا. ولا تتكا بحال ما هكا تدير ليه ديك اللعبة ديال الطيارة التبريش، ولا تتهزو تدي حتى لحدا المراية وتتبدا عليه شكون هذا، شكون غيكون جمال الدبوز انت. الدراري عندهم كيطلعوا متفتحين. الدري تتوصل عنده 18 عام تيمشي عند دارهم كيقول لهم. Mes parents, désolé, je dois quitter la maison. صافي 18 عام وصل. حنا تتلقى واحد 36 عام وباقي ساكن مع دارهم وتيدخل داير المرقه عاوتاني. انت ما تدخلش في يدك 10 زريعه، اش بغيتي الكغاتان؟ عندنا حنا الشباب علاش ما كيخدموش؟ على حساب ال CV اللي كندفعو. شي المغاربه حنا كاملين عندنا CV واحد، كتبدل التصويره. واش تلقى واحد خارج من ال quatrième وكاتب ليهم anglais courant؟ فين شفتيها؟ شو دابا في بلدان اخرى ضروري كتسمع، كاع البلدان سبحان الله العظيم، كتسمع ديك اللعيبه ديال واحد لاباس عليه يتزوج بالخدامه ولا وحده لاباس عليها تزوجت بال jardinier. عندنا في المغرب لا، المزاليط كيتوالدوا مع بعضياتهم واللي لاباس عليهم مع بعضياتهم، وعلى حساب ال salaire ديالك، على حساب المراه اللي غتاخذ. عندك 40,000 في الشهر، غتزوج بوحده سميتها حفيظه، كتلبس الجلابه ديال النمر، كدير القرعه مع العيالات ديال الدرب، وعزيز على مداوله والخيط الابيض. 4000 درهم في الشهر، كوافوره ولا فرمليه، حتى هي تتلبس هذاك ال peignoir ديال الحزام، فهمتي؟ زايده حاجه وحده، ال sabot، كتقول لك راه médical، عرفتي؟ الا مشات حتى حيداتو بوزنيقه كامله تموت. 7000 درهم في الشهر، 7000 درهم في الشهر، كتاخذ وحده سميتها فاطمه الزهراء، خدامه في centre d'appel، مسمومه مسمومه، تتسحب هذيك général بول grosso modo ديالك هي اللي غتوصلك. 10,000 درهم في الشهر، هنا بحال قلتي تتنتقل من القسم الهواة للقسم الاحترافي، تتولي تلعب بعيد، كادر في la banque، طبيبه، ولا ديك سميتهم الاء روها هادي الا ولدتيهم معاه، حيت كتقول لك 4 سنين الاولى ما نولدوش فيها. اش غنبقاو نحضروا ال COP 22؟ اللي عنده 20,000 درهم في الشهر ما تيتزوج، freelance، الريح اللي يجي يديه. اجينا بعدا، شكون اللي مجوج باش نحط النقاط على الحروف؟ شكون اللي هنا اللي عادي عادي؟ المهم نتوما الرجال غتفرجوا، انا غندوي مع العيالات. الله يجازيكم بخير، تهلاو في رجالتكم، راه جايه وقت كحله. اشو دابا وليتي كتسمع النوسه التوته؟ ايوا هاد الرجاله اللي معانا هنا راه رباح. شو المراه سبحان الله العظيم الا لها الراجل في بالها تيسالي العالم، تتقابلو هو. عندك les couples اللي ناجحين في الحياه، كاين ال couple الاول. ال couple الاول كتعيط الراجل مع 2 ديال الليل، كتقول لي الو فينك؟ كيقول لها انا مع صحابي. كتقول لي خذ راحتك، ما كايناش معنا هنا باش نكونوا واقعيين، خذ راحتك، ملي تسالي جي رانا في الدار. النوع الثاني، الو فينك؟ انا مع صحابي. شكون صحابك؟ دريس. دوزوا ليا، دوز ليا دريس، انا قالها مع صحابي. النوع الاخر كتعيط لها، تعيط لك الو فينك؟ انا مع صحابي. دير le haut-parleur ودخل وخلي l'appel دايزه. انت تبارك الله مريحه مع الائمه والفقهاء، تتسمع طيط زطيريطيط طو طو طو. النوع الاخر، الو فينك؟ انا في سباته، صيفط لي localisation. النوع الاخر في الشر هي اللي كتقول لك الو فينك؟ كتقول لها انا بلاصه فلان فلانيه، كتقول لك انا وراك. الاخر اشي vraiment هادشي ديال الزواج زوين، ولكن الزواج زوين في الاول. Une fois تدخل في المعقول كيخرجوا واحد الجوج. الجوج شكون هما؟ هي اللوسه والعدوزه. اللوسه هي ديك في الاول فاش كتمشي تخطب تتبدا تقول لك، كتقول العروسه ها انت الا انا جففت انت صبني، ولا انا صبنت انت طيبي. تضرب سيمانه تتولي هي تتجفف، هي تطيب، هي تدير كل شيء. وكاينه العدوزه، العدوزه بحال قلتي ال stage الاخر ديال الكفر. العدوزه الا بغات تشريها لمرت الولد شنو كدير؟ كتخلي ولدها كيتم غادي طالع مع الدروج تيقرقب في السوارت، تتمشي تريح في القنت ديال الصالون. كدير كيطلع ولدها كيقول لها مالك الوليد؟ Oui، والو والو. قول لي مالك؟ مرتك مالها؟ قلت ليها وليدي دوزي الجفيفه على الصالون. قلت ليها يا وليدي دوزي الجفيفه على الصالون، دوزي الجفيفه على الصالون. في هادي وليدي شي حاجه؟ لا. مشات يا وليدي جفات، جات قلت لها انت بنيتي طلعي دوك الطليمطه تصبنيهم، راه الشتا جاية والشمس غادا تمشي. فيها وليدي هادي شي حاجه؟ طلعت وليدي هذوك الطليمطات تصبناتهم، هبطات. قلت لها انت بنيتي طيبي لي واحد البريريت ديال اتاي رانا فيا الحرقة. فيها وليدي هادي شي حاجه؟